يطلع للميدان، قال: من يقدم لي لامة حربي وفرس مني؟ اجت زينب جايبت له، ماكو يعني بعد واحد اذا قائد يريد يطلع لازم اكو واحد جندي يقدم له، ماكو، ما ظل احد. الحسين ما بقى ويا احد من راد يتقدم، فاجت زينب قالت: من مثلي وانا اقدم فرس المنية لاخي الحسين. لكن من راد يطلع العباس ما حد بعد الحسين الا ابو الفضل، فمن راد يطلع ابو الفضل العباس، ابو الفضل كان يعدل بلامة حربه ويعدل بالقربه مالته ويجهزها، فتفاجأ ان الحسين لازم له زمام الفرس، قال له: مولاي ابا عبد الله، وما يقول له اخي، باس ايده: مولاي حسين ابو علي، انت تجيب لي فرسي؟ شو يقول له يعني؟ غير يقول له لا ما يخالف، شو يقول له؟ ما حكى. يقول فارخى دموعه، سكينة تسولف لعمها، تقول له عم ارخى دموعه بالبكاء وقال له: اركب بنفسي انت يا ابا الفضل، اركب اروح لك فدوه، اركب بنفسي انت اخي ابا الفضل. ركب جواده، طلع، وصل الى المشرعه، 3 ايام ما شارب ماي، عطش، حار، قتال، حديد. وصل الى المشرعه، اول ما نزل الى الماء احس ببروده الماء. هسه انت لا شايف الحسين، وانت لا مسلم على ابو علي، وانت الله يرحم روحك حج زاير. حج زاير من مات، تعرفون هذا صاحب جينا ننشد كربلاء نضيعيها، هذا الشاعر حج زاير، بعد وما ادراك. حج زاير من مات شافه شيخ عبد الزهر الكعبي، الله يرحمهم اثنينهم. شيخ عبد الزهر، قلت له: ها حج زاير؟ قال لي: عبد الزهر ليش ما تموت؟ قلت له: ليش طالبني؟ قال: شنو ليش طالبك؟ انت شو عندك بالدنيا؟ قلت له: شنو؟ قال لي: انت شايف الحسين؟ قلت له: لا. قال لي: تعال شوف الحسين، شبكته وشميته وبسته، احنا عمرنا كله قاضينا بالدنيا بنبكي بس ما شايفينه، تعال شوف حلاوة ابا عبد الله، عيونه الحلوة. انت عمرك ما شايف الحسين، بس تبكي على الحسين وتموت على الحسين وتحبه وتخدمه وتبذله وعطاء. بس ابو الفضل العباس عايش مع الحسين، عايش مع ابي عبد الله. تقول له سكينة، تقول لعمها، تقول له: عندما خرج عمي ابي الفضل كان يلتفت يمنى ويسرى، يمشي يلتفت على ابوي الحسين. قالها: ليش؟ قالت له: كان ينظر الى نقطة معينة. وين؟ قالت له: كان ينظر الى شفاه ابي الحسين متفطرات من شده العطش، كان يباوع له شفايفه مفطره من العطش، يبكي عليه. زين، واجا ونزل بالماي، انت من تشرب ماي هسه تقول السلام عليك يا ابا عبد الله، بس تحس ببرودة ماي تذكر الحسين. ابو الفضل اول ما احس ببرودة الماء نظر اليه، قال: هذا الماء يجري بطون حيات. الليلة جمعة، اذا اذب لك دمعة انت بخيت. هذا الماء يجري بطون حيات ونشرب قبل اخوي حسين. هيهات وظن قلب العليل من العطش ما شرب الماء، ما شرب الماء. يا نفس من بعد الحسين هوني، وبعده لا كنت أن تكوني. ملأ القربة، طلع أهم شيء عند القربة توصل سالمة، يريد يعطي الحسين ماي، يريد يعطي رقية ماي، لأن أول ما طلع تعلقت بركابه: عم أبا الفضل العطش أضر بكبدي، جيب لي ماي، أريد مي يا عم أبا الفضل. وايد كان يحب رقية، متعلق بيها، يريد يروح يجيب ماي، وإذا بالسهام كالمطر، سهم أصاب القربة أريق ماؤها، سهم أصابه بعينه اليمنى فأطفأها، ظلت عند عين وحدة أبو الفضل العباس. وإجا له واحد قطع يمينه، إجا واحد قطع شماله، فدنق بركبه يريد يشلع هذا السهم، يحطه بركبه ويجره، وإذا برأسه بان إلى الأعداء، ضربه لعينا على رأسه ففلق هامته، طاح. بعد زين شو يريد يصير أبو فاضل؟ لا يمنى لا يسرى لا عين ويشوف. يقول فسال دماغه على عينه الأخرى وجمد فلم ير شيء. يقول إلا بصيص، أنا سمعتها من أحد العلماء، يقول من طاح أبو الفضل العباس التفت يمنى يسرى يريد يصيح خويا بس مستحي، عمره كله أم البنين تقول له إياك أن تناديه أخي، صيح له سيدي، يريد يصيح له خويا بس مستحي ما يقدر يصيح له، محتار شو يقول له، يريد يصيح خويا. يقول هذا العالم أنا سمعتها منه، يقول وإذا به رأى امرأة محدودبة الظهر. ماسكة يسارها على خاصرتها ويمينها تلطم بها على رأسها، تنادي: أيوا ولداه وعباسا. بعد هنا عرف هذا إذن بأن ينادي أخي، صاح: أخي حسين أدركني. سكينة تقول من طلع أبوي الحسين، تقول طلع مختنق بعبرته، ازرق لون أبو عبد الله. تقول لزمته من إيده: أبا حسين، أول مرة أشوفك مشدوه، شنو صار؟ قال: بني سكينة، أول مرة بحياته يقول لي خويا، ما قايلها أول مرة، كله يصيح سيدي، خليني أروح له. تقول راح ورجع من بعيد، عمتي لطمت رأسها، قالت: أخوي الحسين ذاب بعمامته، يكفكف دموعه بكمه، يمسح برداناته دموعه، وكل شعره منقلب الى ابيض، شعر راسه، رموشه، حواجبه، كلهم صايرات بيض. ايش صاير باخوي ابو فاضل مسوي هيك بالحسين؟ سكينه: عمه روحي قولي له، انا خاف احاكيه وخاف يقول لي قتل كفيلك. تقول انا طلعت له، اول ما وصلت يمه قلت له: ابا حسين، ما لي اراك وحيدا؟ ويمسح دموعه بكمه، لم يجبني. باوعت له، قالت له: ابوي حسين، وحدك جاي لي انا، عباس النفل عمي وينه؟ تقول ما جاوبني. دخل للخيمه، انتزع العمود، طاحت على راسه، لطمت. تقول هنا قعدت زينب على الارض، حثت التراب على راسها، صاحت: ايوا كفيله وعباسا. شايف الخوان اللي يروح لهم اخو شو يسوون؟ مرة بيك شايف الخوان اللي يروح اخوهم يشابقون يبكون؟ مو سكينة تقول لعمها، تقول له هيك صار، تقول له قامت عمتي زينب شبقت الحسين، يقول لها: يا زينب، يا زينب، راح اخونا، راح الجان بريحة ابونا. يقول لنا: يا زينب، راح عباس، راح الضيغم والبين رفع الراس. زينب شكت، بس هذا البيت خل اختم به المجلس. شكت حالها، بس شكت ايش وقت؟ شكت له من رجعت له بال40، قعدت عند قبر العباس، ايش قالت له؟ قالت: اخويا طريت بصفنة الموحشة وعلى البال طريت مثل طرت الفجر عباس، طريت بغيابك كم درب بالليل، خويا بغيابك يا ابو الغيرة، بغيابك جم درب بالليل، انا ضريت وبدونك كم نذل صيح علي. انظلمت وما توصل بشر ظلماي، وزحف جتني رقية بليل، خويا ظلماي تقلب جربة العباس، تقلب جربة العباس، ظلماي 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 يا عمه من العطش نيران بي، يا عمه من العطش نيران.